ونخلي الأفراح ونقاطي الهموم. الساعة 10:30 راح اشتغل على ما يمنع، ما يمنع. ما تضريش نفسك قدامي على الأقل. ما يمنع seriously. لا عادي عادي ما في شيء. You want me to get you Izzo? لا خلي عزو، عم عزو هيك عم يشتغل. هيغني في برايم في أغنية بتاعت سعد. سعد رمضان. هو هيجي؟ ما هو أكيد أكيد إذا حيغنيها حيجي. ممكن نعمل له revenge على اللي عمله لنا أول يوم. يجي ونجيب سبراي ونحط عليه. لا حنثبته هنا ونجيب كل الحاجات اللي نفسنا فيها يعني. معجون حلاقة، ملح، سكر. We put it on him. طحينة، طحينة طبعا، طحينة نط. After what he did, I know it's طحينة. إيه، طحينة، كل حاجة حنطلع كل غلنا فيه. Say who you are. إيه أكيد محمد باشا. محمد باشا, désolé pour le dérangement. زاهر عند محمد باشا. Voilà. Toi, tu t'es fâché aujourd'hui quand on parlait de ça en français? ما بمزي. حط administrative. Oui, star 6. Demande-lui s'il s'est fâché de nous aujourd'hui. Quoi? Il s'est fâché de nous aujourd'hui quand on parlait de lui en français? Ah, d'accord. Oui ou non? Oui? Non. I'm so sorry. I feel bad. He's upset because of what we said. اسمعني، نحكيو شوية بزربة على خاطر مش بتفهمنا تو، فهمتني؟ فهمتك زيادة. ايه. donc انت حابب تعرف هي كرست ولا ما كرستش؟ لا فهمت، فهمت. لا كرستش. والله حبيت اقول ان انت كرست بالعالم. ايه الا هيك. ايه ايه ايه. تعرف اني ما كبتت حتى شيء تو، معناتها قد كبت علي انت ولا؟ لا لا مثل ما كبت علي انت تو. Okay, now I don't understand what you guys are saying. لا بس كبت علي انت تو، يعني قاعد نحكي قد كبت علي انت. ايه كبت علي. ايه كبت مش نقول انت. ها؟ انا ما حقدر. تونسي تونسي تونسي. انا ما حقدر بس احكي لك اي شيء احكي لك. احكي لي. انا فهمانك انا. فهماني انت، فهمتني. He's لا he's خلص حكيها بالفرنسي، يعني he's كنت حكيت Il est fâché parce que il m'a pas éclairé. Il m'a dit j'ai c'est pas Honestly. Honestly, honestly, this isn't working for me. لا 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 مشكلة. لا خاطر انا نحكي معك توا. انا فهمان عليك. هي فهمان عليك. لا ما هي مش فاهمة حتى شيء. بعرف ايه، بس انا فهمان عليك انا. Yeah, but اصلا تخلني قاعد نخلوض يعني. فكرة هيك خلوض، ما فهم الحديث. المهم وصلت لها الفكرة. لا مش ما وصلت. انت تقول لي، لازمك تقول لي انت مكرز على الاخر. ايه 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 قول لي توا لازمك. انا مكرز على الاخر. ايه على الاخر مكرز انا. ايوه علاش؟ على كرمال الشيء اللي صار. ايه تنجم تفسر لي شنو بالضبط؟ لازم؟ ايه لازم تفسر لي انت باش نجم نوضح لها كيفاش. بس هي بتفهم اذا وضحت لك انا هلا. Il est trop fâché. Je lui ai dit de m'éclaircir le truc, pourquoi tu es fâché. Il m'a dit si je vais te dire, il va comprendre. Alors je quitte, c'est plus facile. خاطرك تمشي على روحها باش ناخذ مكان. مو فارقة معي، مو فارقة، مو فارقة معي. ها؟ قال لك. Non, c'est pas vrai, non, non, c'est pas que je m'en fous, c'est que tu as dit que si tu lui dis, moi je vais comprendre, ça veut dire que tu veux pas que je sache, n'est-ce pas? علاش انت قلت لي معناتها اذا كان باش تقول لي هي باش تفهم، donc شنو لازمتها هي قاعده واقفه لهنا قاعده. هلا هذا نفس الشيء اللي شعرت فيه لما كنت. هيك علاش قال, il t'a dit que c'est le même truc que j'ai senti quand nous on parlait, Non, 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 mais que là c'est pas la même chose. ايوه انت توا مكرز على الاخر ها؟ ايه، وهي شو قالت هلا اخر شيء؟ لما كبتيتي ما كنتش معناتها ما كنتش مركز معاها، فهمت؟ Non, c'est pas ce que j'ai dit. شو ما كنت مركز؟ لا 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 لا. Non, que c'est pas la même كنت مركز chose. معاها. انت ما كنت ايه، مركز كنت معاها. Ah, d'accord. Honestly, هي المشكلة تدخلنا انا وياك قاعدين نتخلطوا، قاعدين نقولوا فين. No, because you guys are talking. But I don't know what you're saying. I see how you feel when you talk about something I don't understand it. You see? I know, I know. That's why I try to make myself look good by, you know, talking in my language. Uh-huh. اها. إيزو، إيزو، هتكلم على التليفون. ولا شيء، ولا شيء. نعم. نتكلم عن لا لا، بدي انصح نصيحة محمد باش، بنقول له ياما تحت السواهي دواهي. شفتي العرق ده عرق الحياة عنده. اه طاير. فخلي بالك، والله اعلم شو بده يعني. انا تعبان يعني، ما بدي احط بنفسي. الجانكي الجانكي بقى didn't get it. Who's Janky? Moi, je n'ai rien compris. Junkie. You know what does it mean, junkie? No, like a junkie? Junkie, junkie, junkie. Like a junkie, like a person who's a junkie. Yeah, junkie. You know He's what? calling him a junkie? You know what does it mean, junkie? Yeah. What does it mean? Usually a junkie is someone like ايوه، يعني مقطع السمكة وديلها بقى والكلام ده. I didn't get that, but I know what it means. ما فهمت العربي؟ ترى. ايش عرفني انا مين السمكة ومين مش عارفة ايه؟ لا لا، ما في شيء. يعني ما في شيء. يعني الرجال قالوا. هي تبعك بتضل هيك عم تضل. But that's not what junkie means. وين هي بيبلا بيجي؟ تعال من اللي مسج. هاي برا. You know, I get Izzo. Izzo makes me laugh. No, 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 it's making me laugh. You want me to teach you my secret language? Laugh for myself. You want me to teach you my secret language? وين ديال خلينا نضحك عليها شوي. You can understand what I'm saying. بس Like برجع رجع فرجع ترجع يرجع رجع كرجع مرجع رجع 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 رجع. 1 2 3 4 5. I want to see. I want to. What? Cameron? No, okay, one, three. Four is coming. No, no, it's coming. Oh, wait, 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 wait. Oh, yes, there we go. Oh. Dun, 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 dun. Yeah, yeah. And this one, see? Oh, yeah. Five one. The first one. 1 2 3. Now I understand. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Now I understand why everything that's happening is happening. Because when we're not paying attention. No, we have to. We have to. No, seriously, I'll teach you the language. But if I teach you, everyone's going to understand it. How? Because there are cameras everywhere we go. Oh, no, don't do it. I was just like, Because even if you... Say, if you say hi. Huh? Hi. Hi. You said hi. Oh, okay. Say, something easy. Say, هرجعو ارجعو يرجو. لا لا، انا بالنسبه لل English تبعي بطلوع الروح، يعني بصعوبه عم طلع ال English الصح، فاني ارجع خبط بتخربط بكل معلومات براسي. هرجعو. استخدم English ثاني. هرجعو. ما عاد حدا يفهم علي. هرجعو. حتى انا ما عاد افهم على حالي. هرجعو. شو الريحه اللي طلعت؟ لا، في حدا حاطط كريم. هرجعو. الكريم تبعنا. هرجعو. هرجعو. عبد العزيز. ارجع. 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 يرجو. يرجو. How are you? See? هرجعو. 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 I'm fine, thank you. But then I can say something like, like, you know what I mean? No, أكيد لا. You'll be fine. فيكم تروحوا على جلسات المساج. نحن You want me to help you with yourself? بدي اقعد اسمع، بتحبي تعي تسمعي؟ نقعد نسمع. Yeah. بس وين؟ قدامه؟ Yeah. Sorry camera, so so sorry. No, sorry, we didn't give you anything interesting. انا متضايق بس ما بعرف ليش، ماني عارفة. That's normal.